راكم ماجورين ولا مزيان؟ لا صابر ما هو؟ اي قدام وين؟ الناظري هات الصور هاي خلينا نصور لا نصور لا موجود حتى كثير مو اللي يخش ياسمين لا ياسمين حياكم الله اهلا وسهلا على الجناب زايد اشرفي اهلا وسهلا
ماشي دخلنا وين قاعد الله يبارك سهل يا قلبي هلا بيك هلا بعد روحي اشرب طبيعي النايه اشرب طبيعي النايه ويا هلا وكل هلا تنقر هلا هلا طبيعي طبيعي سكته والله سكته مشيني ما حكيت
وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير نبيل يلا اخوي شلونك نبيل؟ ما ثاني جبنا نبيل؟ بالنسبه للبقره
روح 100 جنيه روح. هات الصور هاي. مش خليها فوق. ده نظام واحد موجود حتى كذا مو اللي خوش. مين؟ لا بس مين؟ محمود اه تعليت انا وين اروح بعد؟
شاء الله. حياكم الله، اهلا وسهلا على الجناب زايد حسبكي، اهلا وسهلا. هذا